السلام عليكم خوتي، لاباس عليكم؟ بخير. مرحبا بكم عند الجبلية والف مرحبا بكم. النهار الجبلية ماشي في جبالها، الجبلية دابا في الدار ديالها في كازا. جيت اخوتي ندير معكم واحد الروتين ان شاء الله يا ربي العالمين. جيت نخمل الدار ديالي ونتمنى ان شاء الله يا ربي تقبلوا على الروتين ديالي، ومرحبا بكم كاملين والف مرحبا. المهم نتمنى تقبلوا على الروتين ديالي في كازا والدار ديالي ان شاء الله يا ربي، ومرحبا بكم كاملين والف مرحبا بكم. المهم هنا خوتي حيدت المخاد، من حيدت طلامط زعما من المخاد، وهنا باش كما بتشوفوا غنحيد طلامط. غير هو الصراحة الخوت ثقال ديال بصح دازت عليا، وكنت هنا بوحدي، يعني ما كاين لا توفيق لا والو باش يعاونني واحد شوية، واخا هو ما كاينش ثقال غير زعما باش يعاونني شوية، غير بوحدي الخوت. كما غتشوفوا غنتقاتل وننزل ونحط، وانا كنتقاتل بحال هايتاي، والحمد لله. اش غدير، هذه هي المراة زعما المغربية بصفة عامة، تبارك الله عليها ما شاء الله. صافي هنا كما بتشوفوا مع البيت اخوتي عندي صخير وداكشي، يعني تعذبت الصراحة في التخمال ديالو، تعذبت ديال بصح. وعندي الطابله ما كتخرجش من البيت، خاصني حتى كنقلبها. وبرا عاوتاني كان عندي شوية ديال، كان عندي حيت عندي الدار غير صغيرة وداكشي. المهم صافي بقيت كنخمل هنا تبارك الله، لقيت الفلوس. شكون بحالي كيعجبو الحال ملي كيلقى الفلوس، غناني الله. صافي لقيت الفلوس 30 ريال، لا غلا على مسكين. صافي كما قلت لكم هنا غنبقى نجمع في السدادر، ما عنديش كيفاش غندير نخرج برا، حيت حتى برا زعما الصراحة ما عنديش الدار كبيرة، انا عندي غير صغيرة الحمد لله والشكر لله. حيتاش برا ما عنديش كيفاش غندير نخرج، كنت انا رونت كلشي، يعني خملت كلشي في دقه واحدة، وكان عندي على برا كان عندي الربول وداكشي، ما عنديش كيفاش ندير نخرج. وبقيت هنايا كنداحس غير من هنايا لهنايا الحمد لله. خملت الدار وتصيبات، هذا هو اهم حاجة. المهم واخا تعذبت شوية ولكن ماشي مشكل. هذا الحسير هذا كنديرو تحت السدادر، حيتاش عندي كما شفتوا ديك الموكيت، كان في الاول عندي غير الحسير، ولكن في التالي ملي خديت الموكيت صافي حيدت الموكيت ودرت، حيدت الحسير ودرنا الموكيت. صافي جينا لهنايا خمل ديك البلاصة غنشطبها كما غتشوفوها الخوت، غنشطبها وغنعاود نرد فيها ديك السدادر وديك ال éponge تماك. المهم كنضرب هنا وكنضرب هنايا، و يعني كنضرب فيها التركينه هذه وكنحط فيها ال éponge والسدادر، عاوتاني كنمشي لتركينه واحدة اخرى. كما قلت لكم يعني شوية ديال العذاب الصراحة، ومع سدادر ثقالين من داكشي، ولكن ماشي مشكل. هذا هو الروتين ديالي الخوت، غنبقى نشارك معكم ان شاء الله يا ربي بحال هاد الروتينات اللي عجبوكم. نتمنى التشجيعات ديالكم، نتمنى ال partage ديالكم، les likes ديالكم، الكومونتيرات الزوينة ديالكم الخوت اللي غتزيدوا تشجعوني وانني نبقى ندير معكم الفيديوهات مادام كاينه في كازا على مقدر ان شاء الله يا ربي نطلع للبلاد. بغيت بزاف ديال التشجيع الخوت باش انني نبقى ندير معكم الروتينات ديالي في الدار البيضاء. وشكرا بزاف الخوت اللي يخطيكم، والله يكبر بكم يا ربي العالمين. هنا صافي قبضت ديك السدادر، شطبت مزيان باش الطابة، باش منين نجي نحطهم يكونوا عندي مشطبين ناضيين. صافي بنشطب هذوك وغنحيد ديك الزربيه الخوت وغنطلعها، ما شاركتش معكم التصبين، غنطلعها غنصبنا. هذا الخوت هو اللي كيقتلني انا في صحتي، حيتاش عنده داك هاد الحاشية هذه وثقيله ثقيلة ثقيلة بزاف، هذا هو اللي كيقتلني انا نهائيا. والزربيه المشكلة هذا عجاني في الباب، وجاتني الزربيه محشيه تحت منه كاملة باش ما تجينيش الخوات الزربيه حدا الباب. داكشي علاش كنحشي الزربيه حتى القاع، وراه كيعذبني العذاب كما غتشوفوا. غنهز بيدي وكنبقى ندفع برجلي، عذبني ديال بصح، ولكن فكيتو الحمد لله والشكر لله. اش غدير، هذه هي الحياة وصافي. ثقيل بزاف هذا السداري، هذا ثقيل بزاف عندي. وكما قلت لكم حتى كان عندي زعما البلاصة اتساع على برا، كنت بنخرج السدادر كامل على برا غيجيني الشغل مسقد، ولكن ما عنديش شي سدادر صافي ما عندي كي غندير. جمعت هنا الزربيه، طلعتها للسطاح، صبنتها وشمشتها، يعني بقات شي 3 ايام، شي 3 ايام مع 4 ايام وهي في السطاح باش مشات لي مزيان. فك الله صبنتها قبل ما تحشتي والحمد لله. دابا انا كنمونطي معكم فيديو والحمد لله الشتاء، يا ربي يرحمنا يا ربي العالمين. صافي كما تشوفوا معايا توسخات مسكينه. صافي غنجمعها وغنطلعها باش نصبنا حتى باش طلعت البلاد وداكشي عاوتاني نخلي الدار نقية ومصيبه على مقدر. المهم انا معكم دابا هنايا على مقدر نطلع. صافي غنحيدها وغنطلع عاوتاني الطابله الفوق. المهم كما قلت لكم دازت عليا ديال الصح. صافي حيد ديك الزربيه. وطلعت الطبلة الفوق كما تشوفوها هنا، طلعتها الفوق. البويت قد شنو اخوتي، عندي غا صغير، شفتوا البيت غا صغير، شفتوا الروينه على برا حدا الثلاجة وداك الشيء. يعني عندي الروينه ما كانش عندي كندير. وهذا البويت هذا كما تشوفوا عندي عا صغيور، ولكن الحمد لله عليه. هنا صافي راني صبانت الزربيه ويبسات لي، وبغيت نفرشو معاكم وداكشي علاش بغيت نشاركو معاكم. صافي هي الزربيه تبارك الله ما شاء الله خرجت الصراحة غزاله. ايوا من جيت نفرش عاوتاني، وادراك ما ادراك من تمار، حيت جاوني سدادر في الطريق وخصني نحيد. ولكن الصراحة هذه هنايا غير درت سدادر بحال هكا، وقفتهم وخليتها هي مطلوقه، وحليت السراجم وخليت الشمس يضرب فيها مزيان، عاود خليت الهواء تشمش مزيان، وحتى الليل تا جا توفيق في الليل. وديك السداري الكبير صايبو معاي، ما قدرتش نعليه، ما قدرتش، حيت ضروري خصك تصايبه ملي يكون نحط الزربيه، خصك ضروري تجيبها هي هذيك على الباب، على تصيب نيشان باش ما بقاش عاوتاني تطلع سدادر وهبط وداكشي. خليتها يجي توفيق ويصيبو معاي وصافي. هذا هو البويت ديالي والحمد لله عليه، واخا صغيور الحمد لله والشكر لله عليه. كاين اللي ما لقاهش والحمد لله والشكر لله يا رب العالمين. هنا بغيت نقول لكم اخوتي نشارك معكم هذه شريتها على حساب السراجم، ولكن ما عرفتش كيفاش غندير لهم، واش كيداروا بالمسامار ولا بديك هذاك سميتو ال pince، ولا باش كيتصيب، ما عرفتش باش يتصيب. ديك الساعات قولوا لي زعما كيفاش غندير له نصايب، والله يسهل عليكم الخوت. هنا جيت للثلاجه عاود مسحت واحد اللقطة ديال الفيديو اللي مسحت فيها وداكشي، كنت مسحها بالخال وداكشي، ما عرفتش حتى فين مشى لي ديك اللقطة ديال الفيديو، واش مسحتو وما شفتوش ولا ما تسجلش ما عرفتش. المهم هنا مسحت الثلاجة ديالي مزيان، وغنرجع ديك المسائل اللي كان عندي. كنت هنا مازال ما تقضيت، كان مازال ما جيت زعما السيمانة، كنتقضى انا من السيمانة للسيمانه، كنت مازال ما تقضيت شي وصافي. المهم هذا ما كان، هذه هي التقضيه ديالي. المهم ستفت بعد الثلاجة ومسحتها باش اصلا من نتقضى يكون عندي ممسوحة. هنا خوتي كنستخدم انا ديك هولاله، الصراحة غزاله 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 بزاف ديك الكريمة ديال هولاله. وبالنسبة لديك الطويصه اللي وريتكم هذيك فيها عندي الماكلة ديال الطيوره، كنوكل الطيوره بها. دابا نشارك معكم ان شاء الله يا ربي كلشي، الطيوره ديالي والماكله ديالهم وكلشي. وهذا هو البيت ديالي بعد ما رجعت له الفراش ديالو وكلشي، مسحت له الحيوطه، مسحت له السقف كيغمل لي الخوت بزاف بزاف، مسحت كلشي، رجعتهم كيشعلوا وصافي. هو هذا البيت ديالي كامل. وهنا خوتي عندي واحد المشروع بغيت نشاركو معكم ديال البيجامات. كما كتشوفوا بديت البيجامات من الدار، اللي بغى شي حاجة مرحبا به والف مرحبا به، يدوز عندي الانستغرام ديالي اللي دايرة فيها رحمه توفيق، بغى شي حاجة مرحبا والف مرحبا على الراس والعين. ولا نخليكم النمرة ديال التليفون ديال الواتساب انا نقيده لكم هنايا، واللي بغى شي حاجة مرحبا به والف مرحبا. وشكرا اخوتي بزاف اللي خطيكم، نتمنى التشجيع ديالكم.